الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله المنعم المحسن الديان ذي الفضل والجود والإحسان ذي الكرم والمغفرة والامتنان. نحمده حمدا كثيرا طيبا يملأ الميزان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تنزه عن الأنداد والأولاد والأعوان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المؤيد بالحجة والبرهان، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ما لمع القمران وتعاقب الملوان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد لله عليكم فيه عوائد الإحسان ورجاء نيل الدرجات والعفو والغفران. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإذا كان يوم عيدهم يعني يوم فطرهم باها بهم ملائكته فقال: يا ملائكتي ما جزاء ودير وفى عمله؟ قالوا: ربنا جزاؤه أن يوفى أجره. قال: ملائكتي عبيدي وإمائي قضوا فريضتي عليهم ثم خرجوا يعجون إلى الدعاء، وعزتي وجلالي وكرمي وعلوي وارتفاع مكاني لأجيبنهم، فيقول: ارجعوا قد غفرت لكم وبدلت سيئاتكم حسنات. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله
أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل عليه وعلى صاحبه وخير رفيق سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى صاحبه الناطق بالحق والصواب سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى كامل الحياء والإيمان سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى السبطين السعيدين السيدين الشهيدين سيدين الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى بنات رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجهن رضي الله تعالى عنهن، وعلى كاتبي الوحي سيدينا عمرو بن العاص ومعاوية رضي الله تعالى عنهما، وعلى جميع الصحابة المهاجرين منهم والأنصار رضي الله تعالى عنهم. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. اللهم وأيد الإسلام والمسلمين وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة، وبارك اللهم في بلادنا بلاد باكستان ونفذ فيها شريعة القرآن واحفظها من أصحاب الكفر والفسوق والعصيان. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. اللهم أعط أرضنا زينتها وسكنها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله، اتقوا الله. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.